السلام عليكم المتتبعين ديالي الكرام، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير نتوما وليداتكم وعائلاتكم. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاه على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. رجعنا بفيديو جديد على قناتي عالم بشرى، قناتي وقناتكم بطبيعه الحال. مرحبا بكم والف مرحبا. شكرا على التشجيع، شكرا على التعاليق، شكرا على اللايكات. هذا الفيديو ان شاء الله نقدموا فيه واحد الصابلي يكون ساهل بزاف مقادير ساهله بسيطه متواجده في كل منزل في المتناول. كيطلع غزال رائع وزويون حتى في الشكل، شكلا ومذاقا. بسم الله. كما كتشوفوا معايا طلع غزال فن. المكونات بسيطة جدا. بسم الله وعلى بركة الله. نبداو في المقادير والطريقة. في نفس الوقت عندنا تما واحد المارغرين رابحة، كاس ديال الزيت معامرش، كاس ديال سنيده، بيضه كما كتشوفوا معايا، والدقيق على حسب الخليط. ما فيها حتى شي حاجه غريبه ولا مكايناش، كلشي متواجد في المنزل. كناخذوا هذه الكريطه كنديروا فيها قبيصه ديال المليحه ضروريه لتصحيح الذوق. دائما مع السهل والبسيط في عالم بشرى. كنتمنى تعجبكم وتنال الرضا ديالكم، تجربوها في ديوركم مع وليداتكم بصحتكم وراحتكم. كاس ديال سنيده، ممكن نضيفوا سكر كلاصي. سنيده كتجيب صابلي مقرمش، وكنخلط الزبده ديالي والسكر حتى ينسجموا مع بعضياتهم، كيوليو على شكل بوماد. عاد نبداو نضيفوا المقادير الاخرى. طبيعه الحال فاني راه ما قلتهاش نسيتها، ضروريه، ولكن نسمو باش ما بغيتو. يمكن لكم بالقشور الحامض، باي نكهه كتحبوا يمكن لكم تضيفوها. كنخلط مزيان هذاك الخليط ديالي حتى كينسجم. من بعد غادي نبدا نضيف الزيت كما كتشوفوا معايا. ما ضفتش الكاس كامل، ضفت كاس الا ربع او الا ربع ديال الزيت باش ما كتجيش الصابلي ديالنا ميدمه بزاف. وتنخلط المقادير ديالي كلهم حتى كينسجموا مع بعضياتهم. صدقوني هاد الصابلي جات غزاله ناجحه، غتنجح معاك ان شاء الله. لو تبعتي معايا الطريقه من اول مره هي ناجحه 100%. كنضيف البيضه، وكنخلط الجميع مع بعضياتهم. كنستمر في التخلاط حتى كتنسجم العناصر مع بعضياتها، وكتولي على شكل بوماد كما كتشوفوا معايا. عاد نبدا ان شاء الله نضيف الدقيق. مقادير سهله، ما كاينش مسهل من هكا.
كنخلط مزيان مزيان هذيك الزبده حتى كتطلق وصافي، وكتنسجم مع هذيك العناصر اللي عندنا. غادي نضيف الدقيق بطبيعه الحال كنغلبلوه، وكنبدا ندخل الدقيق مع هذيك الخليط ديالنا ديال الزبده، الزيت، السكر، البيضه والفاني، حتى كتولي معنا عجينه زوينه رطبه. بطبيعه الحال البنات راه كيعرفوا كيفاش العجينه ديال الصابلي كتكون. غير كنشارك معكم طريقتي البسيطه والمتواضعه، صراحه كتجي زوينه، كنتمنوا تجربوها، تنجح معكم من اول تجربه. ها هي دي العجينه ديالنا من بعد ما خلطتها والعجينه تهدلكتها مزيان مزيان تخلطات. كنقسمها هكاك على بحال الكرات وكنغطيها بحال البلاستيكه. كتجيبوا بلاستيكه عاوتاني وكتلقوا كما العاده ديك الصابلي ديالنا بلاستيكه، كنطلقوا الدلاك وكنقطعوا بالمرشم اللي بغينا. المهم انا خديت هذاك، وغادي ندير واحد اخر مربع. نتوما غادي ديروا المراشم اللي عندكم بطبيعه الحال واللي كتفضلوها. هو الشكل ذا الاول درته في اللاطه باش ندخلو الفران، وندير الشكل الثاني هو هذا المربع اللي كتشوفوا معايا. هذا كندير هذاك المول ديالي في الدقيق باش ما كيلصقش، وكنرشم به على هذه الطريقه. كنستمر حتى كنسالي العجينه اللي عندي كلها بنفس الطريقه. عجينه وحده خرجت لي جوج الاشكال، يمكن تخرجوا منها بزاف الاشكال. المهم انا درت شويجات وغادي نكمل بنفس الطريقه. شو العجينه كي دايره، راها ناجحه 100%، ما كتكسر، وحتى ملي كندخلوها الفران راه ما كتعوج ما كتنقص والو، كتبقى كما درناه. هي دي من بعد ما طيبتها في الفران هي خرجت. غادي نزينها. عندي تما الكاوكاو مهرمش، شكلاط دايب، والكونفيتور بطبيعه الحال. بلا مراشم بلا والو، كندير غير بطريقه سهله، غير بهذيك الطريقه. كندهن شويه الكونفيتور في الجنب، وكندير فيه الكاوكاو كما كتشوفوا معايا. وهنايا كندير هذيك الجنب الاخر بالشكلاط دايب اسود بهذيك الطريقه. غادي نستمر حتى غادي نسالي. كما كتشوفوا معايا الصابلي ديالي راه ما تنقصات ما تعوجات ما والو، بقات كما هي. شوف كي كتجي واعره، غير بكل شيء بسيط ما عندنا. المهم كل شيء بسيط جدا جدا. نستمر بهذه الطريقه حتى غادي نسالي الصابلي ديالي كامله. هي دي والشكل الثاني
ومن بعد كندير ليه الشكلاط الابيض هكايا غير عشوائيا. وهذه درت لها الكاوكاو والشكلاط الاسود تاهي عشوائيا جات زوينه. هاهي دي الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا هكا هذا هو الشكل النهائي ديالها. جات زوينه راقيه، مقادير بسيطه جدا في المتناول الجميع. كنتمنى تجربوها وتنال الرضا ديالكم وتعجبكم مع وليداتكم وفي ديوركم بصحتكم وراحتكم. هذا هو الشكل النهائي ديال الصابلي ديالنا. كنتمنى اللي ما مشتركش معايا يشترك، مرحبا والف مرحبا في قناتي. كذلك ما تنسونيش من اللايكات والتعاليق الزوينه والمشجعه المدعمه ليا، وما تنساوش تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. نهاية الفيديو هذا هو الشكل النهائي ديال الصبي ديالنا. الى اللقاء في فيديو جاي ان شاء الله، ومع السلامة.